السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الصراحة شحال ما درنا شي فيديو، لحقاش كانوا وقعوا شي امور بزاف وكنت بعت الموتور، ودابا انا حاط هاد اللقطات ديال الموتور اللي كنت دوزت اخر لقطات معاه قبل ما نبيعو. اخر خرجه كنت خرجتها مع الدراري هذه الام عزه، راني كنت لحت الفيديو. دابا لايح على لقطات معاه وتنعاود لكم تجربتي مع السيم NHT 200، لحقاش الصراحة دوزت معاه كبداية اول موتور كبير ندوز. كان دوزت الماطر، ولكن هذا اول موتور الصراحة كبير اللي ناخذ وندوز معاه واحد التجربة زوينة الصراحة، بالخصوص في ال consommation، في الخدمة وسط المدينة، داكشي كان مزيان. يعني كبداية صراحة مزيان وفوق مزيان، يعني تيخليك تاخذ واحد الفكرة على الموتور، تيخليك تتحكم في الموتور، تيعاونك بزاف ديال الحوايج. الصراحة كانت جات واحد الامور فجاة، انت بعت الموتور كنت محتاج الفلوس، صافي بقيت مأزم، ما بقيت لا نخرج مع الدراري لا حتى شي حاجة. حتى الصراحة حتى هاد السيمانة هادي عاد قديت شي امور ديالي وخديت موتور جديد اللي ان شاء الله الفيديو جديد يكون فيه ونهضروا عليه حتى هو ونعطيو معلومات عليه. المهم خليو لي في les commentaires اللي عرف الموتور جديد ان شاء الله اللي خدينا. المهم يخلي لنا في commentaire اللي عرف وجاب التوقعات مزيانه، ديك الساعة دابا نطاكيه. ودخلوا عندي الانستغرام دابا نخليه لكم ونحط ستوريات، راه الدراري اللي تيعرفوا راه يكونوا شافوا شي ستوريات. المهم الدراري اللي يلاه باغيين يبداو باغيين يشريو موتور كبير، تنصحك بهاد السيم NHT مخير الصراحة. يعني تقدر تخدم به، تقدر اي حاجة يساعدك بزاف بزاف ديال الحوايج. يعني تقدر تخدم به، يعني ديبلاصا به، تسافر به، واخا هو ماشي ديال يعني تشد مسافة طويلة تتعيا الصراحة، الجلسة فيه ما مرتاحاش بزاف، ولكن quand même يعني في الفئة ديالو راه مخير، يعني تبقى غادي وتترتاح، لحقاش دايرين فيه واحد الجلسة شوية ال coussin ديالو معذب، بالخصوص الا مشيتو deux places، اما بلاصة وحده شوية تمشي مرتاح. وهذا الشيء اللي كاين، وهذه هي النصيحة ديالي. المهم سمحوا لنا غبرنا عليكم، من هنا لقدام يكونوا فيديوهات، يكونوا رحلات، يكونوا بزاف ديال الحوايج. خليكم معنا وما تنساوش ديروا abonner وتخليو لي commentaire زوينين، وان شاء الله نشوفوا في فيديو جديد. هذه بعض اللقطات حطيتها ديال الموتور القديم وباش نعاود لكم هذا الشيء وصافي. وشكرا على المتابعة ديالكم، والله ييسر الامور. السلام. الشيطان اصاحبي، مابقاش عاد دير الهضرة تنوض الشيطان اصاحبي. اصلا دابا مصورك داك السرعة خصو خصك تبقى تحرك. انا ثاني طاطا خاي البوكوس خصك دورها شوية الله يسهل. لوح عليه البطاطا. نجود معاك رفيق. ماشي مشكل. بغيتو البطاطا طويلة ولا بغيتو دائريه؟ انت درتي البصله هكاك، دير هذيك، ديرها شلاضه كامل. البطاطا خصك تحك هذا. دور اليسار، دور هذه اليسار. وعلاتك فهمتي؟ ديرها.